How to facilitate rolling milestone. عندنا two methods. ممكن من from lower limb عن طريق ان انا بعمل facilitation للرولينج، خلي التشايلد يحاول ان هو يتحكم في الابر limb to roll عن طريق ان انا بساعده من اللور limb، او العكس ان انا اساعده من الابر limb والتشايلد يحاول ان هو rotate himself from lower limbs. يعني مثلا لو التشايلد عنده مشكله في اللور ليمب، انا بعمل له فاسيليتيشن من الابر ليمب عشان هو يعرف يتحكم في اللور ليمب، زي حالات السباينا بيفيد على سبيل المثال. لو التشايلد تاني عنده مشكله في الابر ليمب زي مثلا حاله ايربس لسه ما بيتعلمش الرولينج، فانا بديله فاسيليتيشن من اللور ليمب هو، وبحاول برضه افهمه ازاي ان هو يحرك الارم، بس انا عاوز هو يحرك الارمز بنفسه عشان تو فاسيليتيت رولينج. How to do that؟ الستارتنج بوزيشن بخلي التشايلد نايم سوباين تمام على المات بالشكل ده، وادي لنفسي مساحه عشان التشايلد يتقلب فيها. الناحيه اللي التشايلد هيتقلب فيها يعني مثلا هو كده هيتقلب ناحيه الشمال بالنسبه له، فاحط ايدي على الارم الشمال واللور ليمب الشمال يبقى اكستندد خلاص، وايدي كده على الارم والثايس في نفس الوقت تبقى كلها ايه ريلاكسد على التشايلد بالشكل ده. ما اعملش ايدي كده ولا اعمل ايدي كده، لا لازم ايدي كلها تبقى ريلاكسد على التشايلد بالشكل ده. طيب الناحيه الثانيه بقى، الناحيه الثانيه انا بمسك اللور ليمب بعمل فليكشن في الهيب والني، مش بعمل فليكشن في الني فقط، غلط، انا بعمل فليكشن في الهيب والني at the same time، وتكون ايدي كلها ماسكه الليج الني بتاعته مع الثايز خلاص بالشكل ده. وبعد كده ايه بشجع التشايلد عن طريق طبعا بخلي مثلا حد يحط له لعبه مثلا الناحيه دي تمام خلاص الناحيه دي كده ماشي، وبخلي التشايلد يبص ناحيتها، وهو طبعا انا ليه حطيتها، انا اتعمدت ان انا احطها الناحيه دي كده عشان التشايلد ايه يبص ناحيتها. اول حاجه يعمل روتيشن في الهيد ناحيه الحاجه اللي هيمسكها، وبايده دي هيحاول ان هو تراي ان هو ايه يجراس باللعبه دي خلاص، وانا ايدي كده كده مثبته الارم واللور ليمب في اكستندد بوزيشن. ليه انا حاططهم في اكستندد بوزيشن؟ عشان فور سيفتي بيربوز، عشان احافظ على الشولدر، لان هنشوف دلوقتي لو انا ما عملتش كده خلاص هو هيتقلب الناحيه دي اهو تمام، الناحيه اللي هو هيتقلب عليها هتبقى اكستندد، فهحط ايدي كده على الارم والهيب في نفس الوقت بالشكل ده، وبعدين اعمل ايه؟ ما اعملش فليكشن في الني واقلب، لا بعمل فليكشن في الهيب، ده الاساس ان انا اعمل فليكشن في الهيب جوينت خلاص. لو انا الارم بتاعه مش اكستندد بسايد هيم، لو الارم بتاعه ابدكتد كده ممكن يحصل سبلكسيشن او ديسلوكيشن في الشولدر اوكي، فعشان كده انا بحط الايه الارم اكستندد تحته كده بالشكل ده جنبه كده بالشكل ده. بعمل فليكشن في الهيب خلاص، بعمل فليكشن في الهيب مش فليكشن في الني واشده كده، لا بعمل فليكشن في الهيب. التشايلد ايه هساعده ان هو يعمل ايه روتيشن خلاص للناحيه الثانيه. ممكن اجيب له اللعبه كده مثلا، اخلي حد من معايا الكير جيفر وان هو يشجعه ان هو يلف راسه الناحيه دي كده بالشكل ده خلاص تمام. ده كده من اللور ليمب. لو عاوز اقلب الناحيه الثانيه، الناحيه اللي هو يقلب عليها يبقى الارم والليج اكستندد خلاص، وبعدين هعمل فليكشن في الهيب وايديا كده ماسكه البلفس مع الني بالشكل ده. شايف ايديا عامله ازاي؟ مش بعمل كده وكده، لا انا بحط ايدي كده كلها عليه كده بالشكل ده عشان اعمل روتيشن في الهيب مع الني خلاص، واشجع التشايلد ان هو يروح الناحيه الثانيه عن طريق اي لعبه اجيبها له الناحيه دي. يعني قبل ما اقلب اكون جايب له اللعبه بتاعته الناحيه دي، فيبدا هو بقى ايه يروتيت الهيد واستنى عليه سيجمنت وبعدين يعمل ايه هوريزونتال ادكشن في الارم عشان يوصل للعبه بتاعته، وبعدين انا ارجع كده خلاص، هيرجع هو يلف الناحيه دي يبقى ده اكستندد خلاص، وبعدين بعمل فليكشن في الهيب كده وايه هو هيلف الناحيه الثانيه تمام. another مره ثانيه بسرعه اهو